علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما اللهم نور قلبي وزد قوة سمعي وبصري وحفظي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم أو أركلات أويل شديتا لا تفسدوا في الأرض فساد مكوي پس مككي قالوا وايدي إنما نحن بشكم مصلحون إصلاح كونكيو على خبردار إنهم بشكدي هم المفسدون كدي هم دي فساديان دي ولكن لا يشعرون لكن دين بويجي. وإذا قيل لهم أو سوخ شويل شديدا آمنوا إيمان رولي كما آمن الناس لك إيمان رولي دي خلقوا قالوا وايدي أنؤمن من إيمان رولو كما آمن السفهاء لك إيمان راولي جاهلانو. ألا خبردار إنهم بشكهم بي هم السفهاء جاهلان دي ولكن لا يعلمون لكن دين بويجي. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.